الذبانه دور. مساء الانوار، مساء الخير، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. كون عادو لكم راقدين. انا هذا وين باغي ندخل ندوش، هذا وين باغي ندخل ندوش، هذا وين راحت صاحبتي. كانت عندي، درت لها nettoyage de peau، درت لها اللازير. ما تامنوش عقلكم في الشباب البنات، جربته فيها البنات. كي درتها لها عباكم باللي طهرت لها واحد العفسة من الجدره، يا جدتكم انا خلعت. المهم هذا هو البنات اللي وريته لكم من قبل. راح ندير دروك ma première séance، راح نشوف ce que ça donne après فيها هي. جربت فيها البنات، كيما حنا نقولوا طارت لها شعر، حسنت بلا lames يو وقلعت هذيك كي درت لها لازير كي شغل طارت من الجدره. انا بروحي خلعت، كي شغل عفسه طارت من الجدره. انا والله غير فرحت، انا la vérité والله غير فرحت. باين بلي غير كي يقعد يطير من الجدره يطير من الجدره ما يوليش ينوض يقليل. voilà. المهم المكون الاول السيدات هو هادي. راح ندير الاخر. باش ندير لازير قالت لي ضرها شوية، راح نجرب. وانا ما فيهاش الشعر كالعادة، ما نبغيش الشعر انايا، بصح لازمك تقلعي قبل ديري la cire، قبل ديري الاخر لازمك تقلعي، فهمتي؟ مازال ما قلت لها، مازال ما رقدتش. المهم راح نشف، راني خايفة. هي نضرت شوية. روحي ترقدي. علاش راح نرقد؟ راني خايفة جدتكم. ربي يهديك، اللي يقلع الشعر ربي يهديه. سيداتي قالوا تنشف شوية ماشي لاصقه. يا اختي جاوني مشعرات، روحي قلعي شوية شعر. ما قلتوش كنا نايضين. voilà راني خايفة جدتكم. على بالكم فيه عفسه البنات، بغيت نقولها لكم، فيه عفسه هنا، فيه recharge، bon فيه chargeur تشعليه، voilà فيه الحس كيما ventilateur، كنتو تشوفوا الحس كي تاع ال ventilateur. alors فيه هنايا واحد العفسة تاع recharge البنات. bon لي سقساوني شيرات ماركة فيليبس، وهنايا فيه عفسه تاع recharge كي تكليكي عليها، كي تحطيه على يدك ولا تحطي شتو ما كي ديري كيما هكا déjà ما يقلعلكش، خاصك حتى تحطيه باش يديتيكتي لك. كي تحطيه عادي ديتيكتي، ما هنايا يقعد كي شغل هنا كي تدور في هذه تقعد تشارشي لك. راكم تشوفوا غادي كي نحطها غادي تقول لي شنو هي العفسة اللي راح نديرها. ها في ال quatre، هنا في ال quatre نقدر نستعمل في يدي في هذه البلاصة في ال quatre، ايوا وندير هنا كي شغل approuver هنايا كيما حنا نقولوا sélection. alors هنا راح نجرب. بغيت نقول لكم عفسه ثاني هنا ثاني في ال quatre. بغيت نقول لكم عفسه شيرات لي la peau تاعهم سمراء، genre سمراء رايحة للكحوليه. هذا مانيش نعيب ولا البنات، بصح غير باش نقولها لكم معلومة. ça sert à rien تشروه اللي سمراء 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 ça sert à rien تشريه، ما تمشتش فيها. هذه ما كاش على بالي بها صح، ما كان له تشريه اختي، بصح راه قاضبني شوية الخوف parce que صاحبتي شغل ضرها شوية، ما ضرني والو. oui c'est vrai يضر شوية. راني نشوف في ريحه البوزلوف. انا قالوا لي شيرات الساعة، قالوا لي شري نواضر، بصح ما يجيش معاه نواضر، ما فهمتش علاه. هذه ضرتها، انا ما عنديش احساس ولا مات لي الاحساس ولا شيء. مات لي الاحساس وقيل. ما تتوقعيش، كي تتوقعي روحي عمري. كاين ناس تبغي تستفاد، اما المشعرات معليش مع الوقت ان شاء الله تفهموا. كاين ناس تبغي تستفاد وصفحتي للاستفادة عمري. وكي تشوفوا الشيرات قال لك هاد les rayons ماهمش مليح للعينين. راح تكون اليوم ان شاء الله ma première séance، راح ندير deux fois par semaine، راني ندير ليا وندير صاحبتي en même temps. شوفوا déjà كي تحطيه على الضو، شوفوا تقلعيه صاي ما يديتيكتيش بلي راه sur la peau. صافي كي ديري كيما هكا، كي تدوركي ما يشعلش الضو، بصح ما يديرش الاخر تاعها، بصح كي تحطيها يشعل الضو تما ça détecte. ايا وتحسي كي النقطة هكا تحرقك. نشم في ريحه البوزلوف. voilà البنات صافي هذا مكان، ونخليه ونعاود ندير بقى لازير البنات، ماشي عفسه تتعشي بيها، يبقى لازير. المهم انا دروك باغي ندير nettoyage de peau vite fait bien fait. نبلع les AirPods تاعي كيما يحسوا لي بالماء. ندير gommage. ندخل ندوش، مازال ما دوشتش. شيخي هذا وين راح مع زوجتي، راح ندير la marque ديون تاعي ماد البنات. Et c'est de la haute gamme et c'est des produits vegan وما فيهمش les produits chimiques. Voilà. Bon هذا gommage البنات، ها هو شحال يدير؟ شي تقريبا 400 اورو ساجدة، شي تقريبا 400 عمري، بصح خلصهم plusieurs fois ما درتهش comptant. نجيب الرقاد. C'est pourquoi شا هو شيماء هذا لازير، هذاك لازير عمري يقلع لك يقلع الشعر، ما يزيدش من بعد ينوض، فهمتي؟ من بعد ما يزيدش ينوض. Bon après plusieurs séances، ماشي ضربه واحدة ينقلع، فهمتي؟ بصح c'est bien l'entretien تاع المراة راهو بزاف مليح البنات. المراة ما لازمهاش surtout الشعر عند المراة c'est grave. Voilà un gommage انا نديره une fois par semaine، sinon داير ندير هذا. تشوفوا وإلا عندك دراهمك حبيبتي شري ديون تيمد. Voilà صحتك سلمك، ميرسي، ربي يوفقك، merci beaucoup. اي مش يدير من قبل هبطت وحده ب10 ملايين من دراهمنا. لا يدير قل عمري، يدير قل 100 اورو راهي 2 ملايين، هو يدير 300 ياك 384. المهم انا راني خلصت 90 اورو في الشهر. هو شوفي تاع شحال ندير دوك نحط لك le prix تاعها exactement شحال، دوك ندير فوتو نحطها في الانستغرام، نحط لك الاخر تاعها شحال exactement، دوك نحط لك le prix تاعها. نكمل نحط لك le prix تاعها عمري. غدوه ان شاء الله راح ندير يديه، وراح ندير ان شاء الله رجليا الى حيانا ربي. دروك راح الحال باه ندخل ندوش. وراه charbon تاعي تكون خرب لي في صوالحي، مخرب لي في صوالحي. ال charbon هو اللي بيا نعرف وراه ال charbon شيرات راهم خاربين لي في ال charbon. عرفت وراه. ما عرفتش وين راه le charbon تاعي، فهمت علاه خربوا لي في صوالحي. كاين هادي تاع وحده قالت لي ما ديريش هكا عادي، انا بروحي عندي واحد الشفرة نخدم بها شفارتي حوايجي. لا تقلع، عرفت لي تقلع surtout منها من فوق، منها من فوق. انا ما لاخرش ما لقطش. voilà ندير الدوش تحميلي. بنتي غادي نديها للطبيب هاي تكح، جبهة التحليل الوطني. قعدي غير تعيبي عمري، انتي قعدي غير تعيبي، بصح ما نسمحلكش ديها. انتي خدمي حسنات وانا نديها منك يوم القيامة. خدمي وتوبي الى الله، وانا من يوم القيامة نديها منك حبيبتي. وقعدي تممري كاع الناس كليتوها كل راسكم. parce que ça se voit بلي بنت فاميليا. بنتي مسكينه في الليل يطوى عليها الخوف. اللي قالت روحها ما تكومونتيش، راكو عارفين رواحكم. الله اكبر. bien sûr راهم غايرين مني حبيبتي، ما يلحقونيش، راهم حرحرين ما يقدروش على عيشتي، هذيكم غيعايروا. فهمتي يا عمري؟ فهمتي ما فهمتيش؟ C'est pas donné à tout le monde. انا نروح ندوش. طلعت الشعر معاكم وحرقت شعر بيطاني معاكم. هاد الجهاز غادي ندخل جد هنا دروك. ايوا نتلاقوا ان شاء الله غدوه في séance واحدة اخرى تاع اليدين وتاع الرجلين. Bon après انا après la douche البنات راح ندير crème de nuit تاعي، وراح ندير la crème hydratante bien sûr، راح ندير هادي تاع العينين تاع التحت هكا باش يجا هما les cernes ما ينقلعوش، d'accord. Alors هما شي يديروا genre ينقص لك من la fatigue الا عندك هنا gonflé ولا voilà. Et sinon نغسل وجهي ب la mousse هنا parce que عينيا مازال فيهم الماكياج ب la mousse تاعي. و après la douche bien sûr j'hydrate mon corps avec le sérum تاع le corps حبيبتي، الزيت تاع le corps. Voilà، نقولكم bisous، تهلاو في روحتكم، تصبحوا بخير. À demain لولو، نتقهووا في رحوه ان شاء الله حبيباتي. مازالو موتوا بالحر اليوم، غادي ترقدوا مصنين مطوطات. انا الدوش تاعي راه مشعول. Bye bye.